مفاجأة تخبل. شنو هي؟ والله بابا قلبي يقول ليش ننوش؟ تعرف شنو جايب لك هدية اني؟ فشي اول شيء كبير. لا انا اقول ايفون 17. اشبيه كبير وحلو، ها، وانت تريده وجعفر يريده وروعه تريده. شنو هذا الشيء؟ انا اريد دراجة شحن. انت لا، فشي بعد احلى. انت شو يعني تريد؟ انا كل يوم علي. واخر ايدك من خشمك. راح اقول مستعدين؟ مستعدين؟ كذب عليك ما جايب شيء. بابا يعني خلتني اكمل دروسي وواجباتي وجايب لي نسوي بكم مقلب؟ okay يا سوينا bye bye. اذا ما تاخذ مقلب من عندي، اي. اذا ما امسح لك اقوى لاعب عندك بالفيفا ما اطلعش مجعفر. يلا سوي له bye bye. يلا جعفر. bye bye. شنو بس؟ bye يا عمي، bye bye. بابا.